يقول إنه سعيد للعودة إلى مستشفى الثورة من جديد لأنه قد زارها قبل كده. As you probably know, I tried to come here in February with my boss from New York, Stephen O'Brien, but we were prevented from doing so. لقد حاول الدخول في شهر فبراير الماضي مع رئيسه في العمل من نيويورك السيد ستيفن أوبراين، ولكن للأسف الشديد لم يتمكن من الدخول. But this time, thankfully, everything worked well. It took us 5 hours to get here today, so it's not an easy journey coming from Ib. ولكن الحمد لله أن هذه الزيارة قد تمت اليوم، لكن للأسف أنها كانت رحلة غير عادية من إب إلى هنا. I've tried to come here a few times, and all I would say is that I am very impressed by what I've seen so far in the improvements, the amount of activity and a normal life starting to appear back again inside the city of Taiz. وأحب أن أعبر عن سعادتي لأن ما رأيت اليوم قد اختلف كثيرا من الزيارة السابقة. رأيت كيف أن الناس بدأوا في الحركة والعمل، فأنا سعيد ما شاهدته اليوم أنها تختلف عن الزيارة السابقة. But I saw lots of children going to school. I saw many shops opened. I saw children playing football, which was an interesting insight to see things coming back to what it was like before the war. ولكنه يتمنى عودة الكثير من نواحي الحياة كعودة الأطفال إلى المدارس. يتمنى أن يرى أطفال تعز يلعبون كرة القدم في الشارع. يتمنى أن يرى الكثير من المحال التجارية والمؤسسات تعيد فتحها في تعز، وهذه هي أمنياته القادمة. But at the same time, we drove around the top side of the city where close to the shelling came from the mountainside, and you can see the extent of damage of people's houses and businesses and buildings that have taken place. ويعبر عن أسفه لما شاهده من قصف أثر على الكثير من المباني التي شاهدها الآن في المدينة، وهذا يؤثر على نواحي الحياة الأخرى. I think those are the obvious damages that have been caused by the war, but you see, for example, in the hospital, the Swedish hospital, you see some very malnourished children, some very sick children who haven't received the medicine, and we have to find ways of addressing that. وكما شاهد للأسف الشديد الكثير من آثار الحرب المدمرة شاهدها بأم عيني، ولكنه أيضا بنفس الوقت سعيد بأنه شاهد في مستشفى اليمني السويدي الكثير من الأطفال بدأوا يتلقون الأدوية في مستشفى الأطفال في المستشفى السويدي. We're very impressed by the work of the doctors and all the other professionals who are working in the hospitals. And I see the student doctors and medicals are now back as well, which is a very positive sign. ويعبر عن سعادته أيضا لأنه شاهد في المستشفى عودة بعض الأطباء والممرضين. شاهد المرضى يتلقون العناية الطبية من الأطباء، وهذا يعبر عن سعادته. And I know that MSF and I know that UNICEF and WHO and others are supporting the hospitals, but we need to try and find ways of doing more. وقد علم بأن منظمة أطباء بلا حدود ومنظمة اليونيسف تدعم هذه المستشفى حيث عاد إلى الحياة والعمل. And I know that ICRC is doing some work here on prosthetics and other parts to the support of the Al Tawra Hospital. Again, we have to find ways of expanding that type of support. كما أنه شاهد العلامات أو علم أو إشارة اللجنة الدولية الصليب الأحمر الدولي، وهذا يدل على أنها تعمل في مستشفى الثورة. يتمنى لعودة بقية المنظمات للعمل وقلب المزيد من الدعم إلى هذه المدينة. وتتوقف المواجهات داخل المدينة كما عبر هو، قال المواجهات
نعم هي زيارة قصيرة ولكن سأعود بالكثير من المعلومات. But right now there's many active conflict areas going on. It's very difficult to plan and predict properly. حاولنا كثيرا في إيجاد طرق بديلة لدخول المواد الغذائية والأدوية غير الحديدة، لكن هناك العديد من العمل يجب القيام به قبل إيجاد هذه الطرق البديلة عن الحديدة. هذه ربما هي الزيارة الثانية لمفوضية الأمم المتحدة لمدينة تعز. نتمنى أن ينقل الصورة كما هي. مر على كثير من المباني ووجدها مباني كلها مهدمة نتيجة القصف والعشوائية التي تقوم بعصابة الحوثي والمخلوع. أيضا عندما جاء بزيارته استشعر صعوبة الدخول إلى مدينة تعز. مر بوقت طويل عندما وصل إلى مدينة تعز. نتمنى أن يشعر ويحس بمعاناة الناس النازحين الذين يعودون إلى مدينة تعز. نتمنى أن يقول الحقيقة كما هي وأن يوضح كم تعاني مدينة تعز من الآلام والمعاناة بسبب القصف وسبب الحصار. زيارة السيد قيمي منسق الشؤون الإنسانية للأمم المتحدة، زيارته هذه تجي بعد عام، حيث كانت آخر زيارة له في أبريل 2016، وقد شاهد الكثير خلال هذه الزيارة، وبحسب قوله أنه هناك كثير من المستجدات التي استجدت خاصة فيما يتعلق بالجانب الإنساني لمحافظة تعز. سوف نجلس معه الآن مقدما أن احنا رؤية كاملة بما تحتاجه تعز خلال عام 2017، وبالتالي سنطلع على كل القضايا التي حلت في تعز خلال هذه الفترة من أبريل 2016 إلى اليوم. وهو بحسب كلامه أنه اطلع على أمور كثيرة. نحن عندنا تصور كامل باحتياجات تعز في الجانب الطبي والجانب الإغاثي والجوانب المختلفة لما تحتاجه تعز. نحن نعول على هذه الزيارة خاصة والراجل يقول أنه ما استوعبته الكثير، ونحن سوف نجلس معه ونقول له بالإضافة ما نقص عليه في مسألة ما شاهده، وبالتالي عندنا خطط كاملة فيما يتصل بالعمل الإغاثي والإنساني في محافظة تعز. نحن دائما متفائلين بالزيارات الأممية، وخاصة عندما يزور المبعوث الأممي ويدخل المدينة بعد ساعات، عندما كان المفروض يدخل بخلال نص ساعة أو ساعة للمدينة صار يأخذ عدد من الساعات ربما أكثر من 6 ساعات. فالمفروض أن تكون لهذه الزيارة موقعها ينقل الوضع الإنساني وما هي احتياجات محافظة تعز، ونحن فعلا متفائلون بهذه الزيارة، وإن شاء الله يكون لها مردود أكثر من الزيارات السابقة.